السلام عليكم. يقول لي يلا نضربوا واحد الفوق. وليدي راح العملية الا كانت. لا غالب، لا غالب، واش بغيت نقول؟ انا رانا قسم ما قسم. الله ينوب الشر. لا لا لا، وليدي راح يدير العملية، عاونيني يا خوتي، الله يحفظكم، الله يحفظكم. اعطيني واش كتب ربي يا خويا، الله يحفظك. لا ينوب. ما عندكش؟ اعطيني 100,000 اخويا باش. 100,000 تعاود. اش راك تضحك؟ عندكم دراهم وبخلاء انتوما. ايه عندنا. اعطيني الله. اللي عنده الدراهم ما روحش اللي قلت له اعطيني. ها؟ اللي عنده الدراهم ما روحش لهم قلت لهم عطاوني، عطاوني. ما عندناش. اعطيني ربي. عندي ربي ورحمته، كون عندي نعطي لك. اعطيني نفتشك. ما عنديش. انا باقي دوك زعفتني والله. اعطيني نشوف. وشنو؟ باش نتاكد باللي ما عندكش. وشنو متاكد؟ كي تاكد في جيبي. هيا روح دور على روحك يرحم بابك والله. وليدي راح يدير العملية. واش بغيت ندير لك انا جمعية خيرية، كون عندي نعطيك دوك روح نقول لك ديرها. واش كدير هنا؟ مع الجماعة. ها؟ راني مع الجماعة. وانا قلت لك روح لهنا. قلت لك روح للجامع. خلاص. راه لهنا. ما تغامرش بينا لا تجيب. يا راه لهنايا، راه لهنايا. جايين لهاد نمدوا لك بال 100 دورو تاع البارح وتاع اليوم. روح للجامع خلينا من هادو. اخويا اعطيني واش كتب. الله يرحم على والديك والله. تعيش الله يحفظك. روح. ها؟ تقول انت ها؟ اعطيني واش كتب ربي. ما عندي. اعطيني فتشك. فتشني؟ روح يرحم بابك روح والله روح. اقسم بالله العظيم ما روح. ولا عطيتهم له، ولا عطيتهم له. ها؟ ولا عطيتهم له. ولا عطيتهم له. الدراهم اللي خدمت بهم البارح واليوم. ولا عطيتهم له، ولا عطيتهم له. ولا عطيتهم له. المعلم تاعي. اروح اروح. روح يرحم بابك روح والله العظيم. اعطيني وليدي باش يدير العملية. اروح عملية وتعطيهم له، اروح اروح. كيف تعطيهم له؟ نعطيهم له هو المعلم تاعي. وانت كيفاش داهم لك وليدك المعلم؟ ها؟ كيف هذه خدمته خدمة ولا كيف؟ اسمع هذول حبيبه بيض هكا يا حبيبه بيض هكا. ها؟ حتى البيض اعطيني 100,000. لا لا. بال 100,000. بال 100,000. هدي حبيبه بيض هذه. وين حطهم؟ اعطيني 100,000 خليني نروح. ديري قلب في الجيوب هكذا اللي يخدم normal هكذا اللي يطلب. إيه باش نتاكد، باش نتاكد باللي عندك ولا ما عندك. قلع قلع. علاش نقلع؟ هيا قلع. ها؟ قلع ولا غادوك نجيبك في الارض روح. هيا قلع ازرب. بخلاء انتم. إيه قلع روح بخيل بخيل انت اللي عندك روح. عطيني 50,000. يا روح روح روح. tourner film. اعطيني 50,000. روح راك tourner film ولا tourner film؟ اعطيني خويا. كيف السيد هذا تعطي له دراهم تجي لعندنا وتطلب ومنا اعطي لي دراهم كيف هذيك؟ كاش ماك تخدم خدمة ولا؟ المعلم تاعي. هيا قلع هيا. روح ما تزيدش تهضر معايا روح. روح ما تهضر معايا ما تمسني روح. تعطينيش. امشي روح باش ما نقولكش حاجة امشي. يا روح واش راك تشوف فيا؟ اعطيني. ايوا عطيت له الدراهم. روح. اعطيني نشوف الزين. تعيش تعيش. روح يرحم بابك والله العظيم روح راح نسكك اقسم. بديتو تقلقوا فيا على بالك. روح. اعطيني واش كتب ربي، ما عندكش انت. ما نضربوكش لا ما نضربوك. والله ما نضربوك. والله ما ولا غير تلقاه بالك كيما بغيت. اعطيني فتشك ورا. قلب لي. تقلب لي جيبي. إيه نشوف نتاكد. عطيتو الدراهم روح هدي يعطيك الدراهم. ما عندكش. ما عندكش. ما طبعتني. باش نشوف. ما طبعت. ما طبعت. ما طبعتكش باش. ما تعرفش تطبع فيا رجلي. ماكش تمسني نضربك خريك طيرهم. روح روح. ما تجي تمسني صح مني. ما تجي تمسني حق ربي غنضربك. اعطيني 100,000 الراح. شحال راك تربع في يدك؟ حقار تحقروا الرجال. ها؟ والله صامت انت. امشي روح. نروح نهضروا هضره برك معليش. صح شاكو هاربين. كاميرا مخفية ها. على بالي والله زيدت فيها على بالي فيها. انا رانا بومرداس، ولاية بومرداس. سي مصطفى. الله يبارك. واش خويا تعطيني 100,000؟ ماشي انا نقول لك حاجة، والله انا كنت راح نعطي لك، بصح كيفاش شوف le geste، انت تعطي له 700 وانا نعطيك نقسم معك ومن بعد تقول له اعطي لي، كيف نعطي لك؟ انت تعطي لي ولا تعطي لي؟ انا كنت راح نقول لك نقسموا واش انت ومن بعد نعطي لك. وقال لك المعلم. Bon، قول لهم كلمة بمناسبة رمضان، قول لهم صحة فطوركم وصحة رمضانكم وما تزعفوش علينا. صحة فطوركم وصحة يعني رمضانكم، بصح هذا ال geste هذا سوبري ظهرتني. ما احنا ماشي ما طايقينش نصدقوا. على بالي. باغيين نصدقوا، بصح كيفاش هو يدي 700 وانا نقول له 800. قول لهم كلمة بمناسبة يا رمضان. خويا صحة رمضانكم وصحة فطوركم وصحيتو يعطيكم وما تزعفوش علينا. لا وما تزعفوش علينا صح. ربي يحفظكم وربي يستركم، سويقه حارة عليكم. واسمح لنا.